السلام عليكم، صحة رمضانكم. عندنا اليوم ميني بيتزا بالعجينة المورقة. هذه المرة حبيت نجرب عجينة من برا، شريتها على وحدة تخدمها في الدار، حليتها بسمك ما كانش رقيق بزاف، ومن بعد قطعتها مستطيلات، ما كانش عندي الوقت باش نطبعها دوائر. حطيتهم الحبات في البلا وثقبتهم بالفرشيطة، درت لهم صوص طماط من الفوق، ودرت لهم زيتون خضار مقطع، كزبر ومعدنوس مقطعين، ولحتهم يطيبوا. بعد ما طابوا حمرتهم شوية من الفوق، ومن بعد زدت لهم جبن مبشور ودخلته في السخانة برك تاع الفور، ما كان شاعل، قيس ما ذاب. كي بديت الخدمة بهذه العجينة نويت باللي لو كان تجيني بنينة وتجيني مليحة ننصح بها الناس اللي عايشين في مسيلة ولا اللي ما عندهاش الوقت تخدمها، تحب تكوموندي عليها. أما مع الأسف ما عجبتنيش نهائيا، ما كانتش خفيفة كما مالفة لابات فيتي تجيني. مانيش راح نقول على اسمها، مانيش راح نبدلكم اسمها زعما باش ما نقطع لهاش رزقها. مي بوغ موا مع الاسف ما عجبتنيش نهائيا. الى اللقاء في وصفة اخرى باذن الله.